أسوأ أشكال العنف الفقر. ما أفظع الفقر وما أجمل الفقراء. دير كيشكوبي. الفقر. ثلاث حروف، فا، قا، ورا. حرف الفاء فالس، حرف القاء قبيح كيشكوبي ولا انا لا لا. حرف الراء رديء. تكون فقير تكون وش تكون رديء. كاين بزاف فنانين شوية فن. Donc سيداتي اوانسي سادتي، نحن فقراء، فالس، قبيح، رديء. كما قلنا في الحروف السابقة منها حرف الراء، يتسمى تا فنان رديء. داروا عليا l'embargo، حرقوني partout. قالتها واحدة من الفنانات ورددها voyou. Regarde ها ميلود عبر. با با با. بالطريق. با با با. اثقل حاجة في les galaxies وتبل تبانو وشكوبي تجيب، parce que من بعد كي يتعمر الجيب تولي تقدر تشعل جامع. لا لا، جامع هذيك هي افضل الوسيلة للترفيه عند الفقراء. C'est pour ça الاغنياء ينزادوا شوية والفقراء ينزادوا بزاف. افضل وسيلة الجماعي. قال لك خطره واحد وليد الحبيب قال لهم الفقر ليس عيب. كان هواد باين ولا مرفه، ايه حاجة من الزوج، يا هواد يا مرفه، un des deux. ولا واش قال عميضه؟ با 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 با. وليد حبيب. هي دوك يقولوا لك هذو مهابل، بصح هي كي تجي تشوف حنا كاع مهابل، بصح كاين اللي في العالم وكاين اللي في الستر، بصح حنا كاع مهابل en vrai. الدنيا دنيا زي هكذا والاخر يشاهد ويهاك من جهة اخرى. كشلو مهني الميلود يشوف مول المال اللي يبان عالي مرفود يا الميلود، فيه زيار بالفرق متقاوده. مول المال عند شي ناس معبود يا الميلود، بالكذب والزور معاه متساندة، واللي بلا شيء في بلاده مفقود يا الميلود. محبة الناس كلها من جهتها محيدة، واللي سعده مسود وعليه معقود يا الميلود. يما عليه ميمونة ديما راقدة، وقليل الزهر اللي من الجناح معقود يا الميلود. وين ما يروح والله مادة، والمزلوط في الجماعة مشي معدود يا الميلود. كلمته جي صمطة كلي معودة، حوتة في البحر وتجيب ألف مزيود يا الميلود. تحت الماء ومعيشتها دايما مقيدة، خلقوا قصايد من الجود يا الميلود. وخيام البخل ما سقموا ميدة، وكاين اللي صايق الليل غير بعمود يا الميلود. وخصيص العقل إذا هدر هدرتو زايدة. ها هو الميلود. Malheureusement الميلود ما يسمعش. لمن تقرأ زبورك يا داود؟